الوغ الشباب هنا نشوفوا هاد النوع ديال لي زيكزارسيس. وهنا هاد النوع ديال لي زيكزارسيس سنعطيكم واحد سوا تنعطيو طونجونت سوا تنعطيو واحد الفالور انيسيال ديال السينوس ولا كوسينوس، وتنقول لكم خرجوا ابارتير من هذيك الفالور دوطخ فالور. مثلا تعطيكم السينوس شحال تساوي، وتنقول لكم ديتيرمينيو لينا الكوسينوس والطونجونت. تعطيكم مثلا في هاد ليكزارسيس عطيكم طونجونت يساوي ديال بي سور 10 واحد الفالور. ابارتير قال لك مونطري كو الكوسينوس ديال بي سور 10 ايكال ا لا راسين ديال 10 بلس 2 racine de 5 sur 4. Puis calculer le sinus de pi sur 10 et donner les valeurs exactes de sinus 3 pi sur 5 et cosinus 9 pi sur 10. Donc, هاد النوع ديال الأسئلة تعتمد على واحد الحاجة، أنا خصني نعرف هذاك لابسيس كوفيلي اللي غنخدم عليه. إلا كان فاريابل خصني نعرف الانترفال اللي تينتمي للفاريابل. مثلا عطاوكم طونجونت إكس، أكتيفي ستيلو، أوكي. عطاوكم طونجونت إكس، أوكي. طونجونت إكس تساوي باغ إكزومبل هي اللي عطاونا راسين دو 5، أوكي، بلو موان دو راسين دو 5 sur 5 بحال هاد ليكزارسيس هذا، ولكن معطاوناش بي سور 10 ماشي بي سور 10، أوكي. تعطيكم إكس دون كيل انترفال أبارتيان، متفقين؟ واش 0 بي سور 2 واش 0 أو بي واش موان بي سا ديبون د الانترفال. تنشوف الكاركتير ديال طونجونت إكس. طونجونت إكس في هاد الانترفال كتكون واش كبر من 0 ولا صغر من 0. دو ميم سينوس دو إكس في هاد الانترفال واش كبر من 0 ولا صغر مناش من 0. اي دو ميم بو كوسينوس إكس خصني نعرف في هاد الانترفال واش كبر من 0 ولا صغر من 0. دونك هما تعطيكم الانترفال او بيان، اوكي. هنا في هاد الحالة معطيناش سميتو، معطيناش إكس، عطينا الفالور إكزاكت. دونك هنايا شندير؟ تنشوف الفالور ديال طونجون. عطاونا طونجون ديال من ديال بي سور 10 كيف تيساوي هاد الفالور. خصني نشوف هاد بي سور 10 كي الانترفال ابارتيان. بي سور 10 راه باينة، راها كبر من 0 وصغر من بي سور 2، يعني بلون مغاير بي سور 10 تقريبا جات في هاد السيركل هادي اللي عندكم هنا، جات هنا. بون استيماسيون جات هنايا بي سور 10، اوكي. دابا خصني نعرف هاد السيغمون هذا اللي عندي هنا، اوكي، كيكون السينوس والطونجونت و الكوسينوس. فهاد الانكار هذا اللي هو ما بين 0 بي سور 2 راه باينه الكوس غيكون كبر من 0. فوالا لاحظوا الكوسينوس هو هاد السيغمون هذا راه كبر من 0. فهاد السيغمون هذا كوسينوس اكس كبر من 0، وحتى هنايا الكوسينوس اكس كبر من 0، ولكن هنايا الكوس اكس انفيريور 0، حيت لابارتي هادي اللي عندنا هنايا ديال لاكسيس ابسيس غيكون انفيريور 0. و دو ميم هنايا كوس اكس غيكون انفيريور ايكال 0. اي دو ميم كونسيرنون السينوس، هنا السينوس غيكون سيبيريور 0. شوف كاين لو كولور ديفيرون، اوكي. هنا السينوس دو اكس سيبيريور 0، وحتى هنايا السينوس دو اكس سيبيريور 0. علاش؟ حيت السينوس هو هاد لابارتي هادي، لابارتي شويه تنخدم دابا ديال لاكسي ديزوردوني، هذا هو السينوس ديالها. اي دو ميم غيكون لانفيرس، هنا السينوس غيكون انفيريور 0 والسينوس هنايا انفيريور 0. دونك هنا شنو تنكتشفوا قبل ما نبدا نجاوب على ليكزارسيس que si x appartient à l'intervalle اللي هو 0 بي سور 2 اللي هو بي سور 10 كاين ما بين 0 بي سور 2، طونجون ديالو راه كبر مناش من 0 ستريكتومون باسكو عارفين الفالور. السينوس ديالو راه كبر من 0 والكوسينوس ديالو راه كبر من 0. دونك لي فالور اللي خصهم يخرجوا ليا خصهم يخرجوا بوزيتيف. دونك هادي هي ليطاب الاولى اللي خصك تعرف قبل ما تبدا اي اكزرسيس ديال التريكو من هاد النوع هذا، من هاد الشكل هادي. اوكي نبداو دابا لا سوليسيون ديال لا بروميير. لاحظ معايا يا شباب،
في لا بروميير شنو طلب منك؟ عطاك طونجونت، قال لك اسيدي طونجونت هي المعلومة الوحيدة اللي عندنا، قال لك راه هي لا راسين دو 5 موان دو راسين دو 5 لو تو سور 4 كيدير 5. تري بيان. Montrer que cosinus θ égale à cosinus pi sur 10 égale à la racine de 10 plus de racine de 5 sur 4. أول حاجة خصها تكون عندي واحد البروبريتي، البروبريتي اللي تكون عندي هنايا أنا نكتبها هنا الفوق que 1 plus tangente de x au carré égale à 1 sur cos au carré de x. هذه بروبريتي ديال tangente. ومنها نقدروا نجبدوا الكوس، يعني نقدروا نقولوا تحت منها بأن كوسينوس أو كاري دو إكس راه هي 1 على 1 زائد طونجونت أو كاري دو إكس. أوكي، وهنا شنو يولي عندنا؟ كوس أو كاري دو إكس، أوكي، 1 sur 1 plus باردون تقدر الخط، alors 1 sur 1 plus tangente au carré de x équivalente à, si je remplace x par pi sur 2, je vais عندنا cos au carré de pi sur 10 égale 1 sur 1 plus tangente au carré ديال pi sur 10. tangente au carré نعوض tangente لا فالور اللي عطاونا، هي هاد لا فالور اللي عطاونا هنايا. شنو يولي عندي cos carré de x هو 1 sur divisé par 1 plus la racine, ok, 5 moins 2 racine de 5 divisé par 4 le tout au carré. Ok, وهنا au carré مع الغاسين غيمشي، شنو يبقى لي هنا؟ يبقى لي هنايا 1 sur divisé par 1 plus 5 moins 2 racine de 5 sur 4. Dénominateur commun sur 5 sur 5, pardon, sur 5 هنايا de la partie هنا راه sur 5 في les données. هنايا sur 5. alors dénominateur commun اش عطينا؟ هي 1 على 5 زائد 5 ناقص 2 جذر 5. اوكي، كلشي مقسوم على 5. دونك إلا درنا المقلوب تولي عندنا 5 الفوق ولتحت 10 ناقص 2 جذر 5. اوكي، الوغ أول حاجة تنلاحظوا بأن 10 موان 2 راسين دو 5 كاينة في الكورس اللي طلب منا، لاحظتو راه كاينة في الكورس، راه مطلوبة هي هادي، غير لو سين راه أوبوزي. اوكي، دونك حضيو معاها لو سين راه أوبوزي ديالنا. دونك شنو خصني ندير؟ غنضرب في الكونجوغي، غنضرب في الكونجوغي الفوق والتحت. الكونجوغي ديال هادي شكون هو؟ هو 10 بلس 2 راسين دو 5، والكونجوغي اللي ضربنا الفوق هو 10 بلس 2 راسين دو 5. أنا قلبت على 10 بلس راسين دو 5. لتحت راه ولات عندنا إيدونتيتي. اوكي، راه هي 10 كاري موان 2 racine de 5 au carré. الفوق بقات لنا 5. اوكي، 10 plus 2 racine de 5. دونك هنا لتحت شنو تبقى لنا؟ هي 100 موان 20 عندنا 5 10 plus 2 racine de 5. الوغ لتحت تبقى لنا 80. اوكي، والفوق غتبقى لنا 5 10 plus 2 racine de 5. Alors, 5 sur 80, 16. Donc, je prends 10 plus 2 racine de 5. Elle est 16. Je connais cosinus au carré. Donc, le cosinus au carré de x, de pi sur 10. Ok? Si c'est l'expression اللي عندنا هنايا.
دونك هذا كوسينوس أو كاري ديال بي سور 10. لقينا تيساوينا هاد ليكسبرسيون. دونك نكملو. كوس أو كاري ديال بي سور 10 لقينا تيساوي لينا 10 بلس 2 racine de 5 divisé par 16. Alors, normalement, باش نحيدو الأو كاري راه تنديرو الغاسين بليز أو موان. دونك نورمالمون اش غيولي عندنا إلا بغينا نحيدو الأو كاري للكوس؟ يولي كوسينوس إكس تساوي لا غاسين ديال من؟ ديال 10 اوكي بلس 2 racine de 5 sur 16 اوكي بي sur 10 تمالي مع هاد إكس هادي بي sur 10 ou cos بي sur 10 غتساوي ليا الموان اوكي شباب لا غاسين ديال 10 بلس 2 racine de 5 le tout sur 16 اوكي. وبويسكو حنا قلنا بان بي سور 10 يلا اللي قلت لكم في الملاحظه الاولى راه جات ما بين بي سور 2 و 0، هذا الشيء تعني بان الكوسينوس ديالها غيكون كبر من 0. ولا كان الكوسينوس ديالها كبر من 0 صافي غنختاروا الاولى. دونك عندنا اختيار ما بيناش ما بين هاد القيمه هادي اللي خرجت منها بوزيتيف ولا القيمه الثانيه اللي هي نيجاتيف. غنختار الاولى لان هي اللي بوزيتيف. دون سو كا الكوسينوس donc cos pi sur 10 égale la racine 10 plus 2 racine de 5 sur 16 et à la racine de 10 plus 2 racine de 5 sur 4. Donc هادشي اللي بغاو هما الكوس بي sur 10 اوكي تيساوي لينا la racine اوكي هي الكيسيون دوموندي plus 2 racine de 5 divisé par 4. Ok. Très bien. On va dire la première question. Alors, la deuxième question. Je vais faire la deuxième question. La deuxième question, c'est le calcul sinus. Ok. Donc, on a la deuxième question, calcul sinus. C'est un calcul sinus Yémen. P sur 10. Donc, غادي نشوف القاعدة تتربط السينوس مع الكوس. كاينة قاعدة تربط السينوس مع الكوس. والقاعدة هذه هي que sinus au carré de P sur 10 plus le cosinus au carré de P sur 10 غتكون تتساوي 1. قاعدة رياضية اوكي اللي غنستعملو هنا. دونك هي اللي غنخدمو باش نجاوبو على la question suivante. دونك شنو يولي عندنا؟ Deuxième question قالك هنايا calculer sinus P sur 10. Donc on a sinus au carré P sur 10 plus cosinus au carré P sur 10 égale à 1. C'est l'équivalent que sinus au carré P sur 10 égale à 1 moins cosinus au carré de P sur 10. Cosinus au carré de P sur 10 عندنا يعني بأن sinus au carré de P sur 10 égale 1 moins إلا درت ليه au carré غتبقى لنا 10 plus 2 racine de 5 sur 16. اوكي درت au carré على الكوسينوس لا فالور اللي عطاونا في ليكزارسيس اللي مونطرينا عليها في الكيسيون اللي قبل. إلا درنا الدينوميناتور كومان تعطينا 16
moins 10 moins 2 racine de 5 divisé par 16. Donc, à certain il y a 6 moins 2 racine de 5 divisé par 16. De même, donc, في الحالة هذه sinus ديال بي sur 10 غيساوينا soit la racine de 6 moins 2 racine de 5 sur 16 ou sinus pi sur 10 غيساوي لينا moins la racine ديال اش ديال 6 moins 2 racine de 5 divisé par 16. حنا عارفين on a قلت لكم pi sur 10 جات ما بين 0 و pi sur 2 دونك السينوس ديالها غيكون تا هو أكبر من 0. اوكي دونك غناخدو الأولى. دونك sinus ديال بي sur 10 غيكون هو لا بارتي بوزيتيف. دونك هي لا راسين de 6 moins 2 racine de 5 de 2 divisé par 4. Ok, donc هذه هي لا فالور ديالنا. Ok, la dernière question, je pense, c'est question 3. في الكيسيون 3 طلبوا منا شنو نديرو نلقاو الفالور ديال 3 بي سور 10 ونلقاو الفالور كوسينوس ديال 9 بي سور 10 نديروها 3 بي سور 10 و 9 بي سور 10. دونك كيسيون 3 sinus 3 pi sur 5 et le cosinus 9 pi sur 10. Très bien. كنديرو نشدو لا فالور ديالهم هنا اش غادي نديرو خصني نكتبها sinus de 5 pi sur 10 5 3 pi sur 5 خصني نكتبها en fonction de pi sur 10. واش معايا مزيان هنا هذيك 3 pi sur 5 دونك هنا sinus هذيك sinus ديال 3 pi sur 5 راه هي السينوس اوكي ديال 5 بي اوكي موان بون نشوفو 5 بي موان خصنا نكتبوها اون فونكسيون دو بي سور 10 حيت عندنا 5 هنايا. تري بيان نديروها اون فونكسيون دو بي سور 10 نضربو الفوق بجوج وتحت بجوج باش تولي بي سور 10. الا ضربنا بجوج الفوق شتولي عندنا 6 بي سور 10 وهاديك 6 بي سور 10 تتولي عندنا هي السينوس ديال اش ديال 5 بي بلس بي لو تو سور 10. اوكي وهنا بحال اللي درنا في التمرين اللي قبل التمرين الاول ديال التريغو شوفوا مع في الفيديو رجعوا ليه لقينا هاد الكا هادو فاش درنا سامبليفي. دونك شتولي عندنا هي 5 بي سور 10 بلس بي سور 10 دونك راه هي السينوس ديال بي سور 2 بلس بي سور 10 دونك راه هي الكوسينوس ديال بي سور 10. propriété P sur 2 plus X راه دايما تعطينا كوس X. دونك في الحالة هادي سينوس ديال 3 بي سور 5 لقيناها هي الكوسينوس ديال بي سور 10 والكوسينوس ديال بي سور 10 راه عندنا الفالور ديالو. الفالور ديالو راه هي عندنا هنايا نشوف هي لا غاسين اوكي دو 10 plus 2 racine de 5 sur 4. Donc, sinus 3pi sur 5 égale à la racine de 10 plus 2 racine de 5, le tout sur 10, sur 4. Bon, sur 4. Ok, sur 4. Très bien. نشوفوا الكوسينوس نضرب بعد هادي نضرب نديرو الثانية كوسينوس 9 بي sur 10
cos 9π sur 10. اوكي راه هي الكوسينوس ديال 10π moins π sur 10. علاش؟ باش نكتبها او فونكسيون دو بي sur 10. وهذه اش يعني؟ هي كوسينوس ديال 10π sur 10 sur 10 moins π sur 10. دونك راه هي الكوسينوس ديال بي moins بي sur 10. والقاعدة ديال بي moins x هي moins cos x. دونك هي moins cosinus بي sur 10. وعندنا دونك هي moins la racine de 10 plus 2 racines de 5 tout sur 4. هنايا نقدروا نقولوا بأن الكوسينوس de 9π sur 10 راه تتساوي لنا موان لا غاسين. خدات لا بارتي نيجاتيف. لاحظتوا من الصباح حنا كنا خدين بارتي بوزيتيف. 9 بي سور 10 خدات لا بارتي نيجاتيف ديال لوغيو. حنا نشوفوا علاش في السيركل فين تجي 9 بي سور 10 هي بي موان بي سور 10. دونك 9 بي سور 10 اتفقنا عليها هي بي موان بي سور 10. دونك 9 بي سور 10 راه هي بي موان بي سور 10. الوغ الا خدينا السيركل تريغونومتريك باش نعرفوا واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. بي سور 10 عندنا هنا بي سور 10 قلنا ناخدو استيماسيون. بي سور 10 هي هادي. الكوسينوس ديالها هو هذا. هاد البروجيكسيون سور لاكسيس ابسيس راه هي الكوس ديال بي سور 10. بي موان بي سور 10 فين تكون؟ تكون هنا. هادي هي بي موان بي سور 10. دونك لا بروجيكسيون ديالها شكون هنا؟ هي موان كوس بي سور 10. دونك كتاخد لا فالور نيجاتيف ديالو حيت هنايا الكوس de x راه أكبر من 0 وهنايا الكوس de x راه انفيريور à 0. اوكي الشباب دونك هادي الريبونس ديال ليكزارسيس. الوغ حاولوا تعاودوا ليكزارسيس تحاولوا القواعد تريغونومتري غير قواعد تريغو غير قواعد خصهم يكونوا محفوظين عن ظهر قلب يعني ما خاصكش تغلط فيهم.